رجع وليدي من الطليان، ترانانا جاني مسالم مريض وعيان، ترانانا جايني مهموم مريض ومديوم وداخل مقلوب ولباسو متقوم. قلت له دبر شي قوريه، ترانانا. صباح الخير محجوبة، صباح الخير يا رحمه. هالشك صبحة ناشطة. ايوا الحمد لله. كي غادا مع سيدنا رمضان؟ الحمد لله، رمضان تا هو كيجي بخيرو، تا هو دغيا كيمشي بحال الناس العزاز. واش ندير؟ استلاك وصافي. تي الدريه ربح خلعاتني. هاويلي علاش مالها؟ ما تشكيش عليك اختي، كتشدها السخفه. وبيني وبينك خشها بالسيف ما شد السخفه، ها صايمه ليل ونهار، لا شهية لا ماكله عده. مسكينه بغيت نعطيها شوية واحد البروتين، خديت مع واحد السيدة الله يعمر ليها الدار. لا ياش كيليق. كيفتح الشهية كنت شفت عند مرت لوسي، مسكينه هي كانت ضعيفة. ناري يا اختي عشقني بها الله يرحم بها الوالدين، الا وافقها ناخذ ليها واخا نعرف نتسلف ونتكلف. اشنو في عيش خيتي؟ ها انت ها راه فيه اللوز فيه الزنجلان. اي والله على قاعدة فك حليمة. كملي كملي، قالك عمر شطح ما ينزه هزت الكتف. فين خليناها؟ خليناها في الزنجلان. قلت لك اختي فيه اللوز فيه الزنجلان فيه العسل الحر فيه الشوفان، داكشي طبيعي 100%. واللي بغى يشريها شي يدير؟ مولاتو اختي عندها صحف انستغرام وفي التيك توك. ايوا صافي خيتي، لا وافقها نعطيك فلوس تجيبيه ليا. وتا انت شحال فك؟ انا مولفه نعطيك شي حاجة خايبة. لا لا بصراحة لا، انت مرا حقانيه.